اليوم ان شاء الله جبنا لكم الطريقه كيفاش تجريو على الناموس والحشرات اللي عندكم في الدار. القضيه راه سهله، كتشد واحد الحامضه كتقسمها من النص كما كتشوفوا، وندير لها واحد العويدات صغار، راه موجودين هادو كيكونوا كنديروا بهم البروشيت. كتهز سيدي القرنفل، كتخليه بالطربوش ديالو، كتسرحوا على داك الحامض كما كتشوف الطريقه، ندور بشويه بشويه معاه من الفوق ومن التحت، يعني الحامضه اللي قسمناها كيف ما كتشوف، ونسرح داك القرنفل يعني في داك الحامض بطريقه ساهله، ما صعيباش بزاف، والامور ما كتاخذش بزاف ديال الوقت، ما كتطلبش واحد الوقت بزاف. كيف ما كتشوفوا ها هو وجدها، كديرها في واحد طويصه صغيره، ونشدوا الشمعه نقسموا واحد الطريف ونشعلوها ونديروها في وسط داك الحامض، واللي غادي يحرق لينا داك بواحد شويه داك القرنفل، وغادي يطلق بحال واحد البخور اللي غادي تبخروا به يعني الدار ديالكم. وهاد الريحه بطبيعه الحال ما كيحملوهاش يعني لا الناموس ولا الحشرات، وديك الساعه تكون ديك الساعه طردتي يعني جريتي على كاع الناموس والحشرات اللي عندك في الدار. والسلام عليكم. اليوم ان شاء الله جبنا لكم الطريقه كيفاش تجريو على الناموس والحشرات اللي عندكم في الدار. القضيه راه سهله، كتشد واحد الحامضه كتقسمها من النص كما كتشوفوا، وندير لها واحد العويدات صغار، راه موجودين هادو كيكونوا كنديروا بهم البروشيت. كتهز سيدي القرنفل، كتخليه بالطربوش ديالو، كتسرحوا على داك الحامض كما كتشوف الطريقه، ندور بشويه بشويه معاه من الفوق ومن التحت، يعني الحامضه اللي قسمناها كيف ما كتشوف، ونسرح داك القرنفل يعني في داك الحامض بطريقه ساهله، ما صعيباش بزاف، والامور ما كتاخذش بزاف ديال الوقت، ما كتطلبش واحد الوقت بزاف. كيف ما كتشوفوا ها هو وجدها، كديرها في واحد طويصه صغيره، ونشدوا الشمعه نقسموا واحد الطريف ونشعلوها ونديروها في وسط داك الحامض، واللي غادي يحرق لينا داك بواحد شويه داك القرنفل، وغادي يطلق بحال واحد البخور اللي غادي تبخروا به يعني الدار ديالكم. وهاد الريحه بطبيعه الحال ما كيحملوهاش يعني لا الناموس ولا الحشرات، وديك الساعه تكون ديك الساعه طردتي يعني جريتي على كاع الناموس والحشرات اللي عندك في الدار. والسلام عليكم.